في دورة أساسيات كاي لينكس. في درسنا لهذا اليوم بإذن الله سوف نقوم بالتعرف على كيفية تغيير الباسورد الخاص بالروت. الآن أنا داخل باليوزر الذي يدعى كالي بهذا الشكل. بمجرد أن أقوم بكتابة الأمر sudo su root والقيام بالدخول إلى المستخدم روت، أقوم بكتابة الباسورد كالي بهذا الشكل. أنا الآن بصلاحيات روت كاملة full permissions، بإمكاني التحكم بشكل كامل بسيستم كالي. طيب الآن بمجرد أننا أريد أن أقوم بتغيير الباسورد الخاص بالروت، بإمكانك أن تقوم بكتابة الأمر باسورد بهذا الشكل، ومن ثم كتابة ماذا الباسورد الجديد. نفترض مثلا 10 بهذا الشكل. لاحظ عندي الآن بمجرد أن أنا أقوم بتغيير الباسورد سوف أقوم بكتابة مثلا باسورد بهذا الشكل أيضا، وكتابة من ثم اسم اليوزر الذي أريد أن أقوم بتغييره روت مثلا بهذا الشكل. أقوم بالضغط على زر انتر، سوف تظهر لي العبارة التالية نيو باسورد. سوف أقوم بإدخال الباسورد 10 مثلا بهذا الشكل، فأقوم بالضغط على زر انتر. أيضا ريتايب نيو باسورد، قم بتكرار الباسورد مرة أخرى مثلا 10. ولاحظ معي الآن باسورد updated successfully، إذا تم تغيير باسورد الروت بنجاح بهذا الشكل. طيب الأمر كلير لتصفية التيرمينال بشكل كامل. سوف أقوم أيضا بالتحويل switch user إلى اليوزر نيم الذي يدعى كالي بهذا الشكل. الآن أنا بصلاحية كالي، بمجرد أن أنا أقوم بكتابة الأمر sudo su root بهذا الشكل والضغط على زر انتر، لاحظ الآن يطالبني بإدخال الباسورد الخاص بالكالي مثلا، والذي هو أصلا كالي بهذه الطريقة، قام بتحويله إلى داخل الروت. جميل جدا، لا مشكلة. طيب في حال إننا قمت مثلا بعمل تسجيل خروج بهذا الشكل وسويت لوج اوت، وحاولت إننا الآن حاليا بالقيام بالدخول باليوزر نيم روت والباسورد الذي هو 10 بالشكل التالي 10 بهذا الشكل، وسويت لوج ان. لاحظ معي الآن سوف يقوم بفتح ماذا اليوزر أو المستخدم الروت بهذا الشكل. بمجرد أن أقوم بالدخول إلى التيرمينال بهذه الطريقة، أقوم بتغيير فقط الخط أو الفونت سايز، أقوم بتكبير الخط، خليه مثلا أكثر وضوحا 25 بهذا الشكل، بهذه الطريقة 25، وأسوي أوكي بهذا الشكل. لاحظ الآن أنا حاليا بالحساب الذي يدعى روت بهذا الشكل أو المستخدم روت. بمجرد أن أستعرض الصلاحيات، هذا صلاحية الروت الآن بالشكل التالي. إذا الأمر باس وود يعني باس WD أو باسورد، وأيضا كتابة اسم المستخدم، سوف تقوم بتغيير الباسورد الخاص بالروت بشكل كامل أو أي مستخدم من المستخدمين. إلى هنا انتهينا، تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.